بتاعته. ان شاء الله هنصلح له نفس الشاشه وتابعوا معايا. شايفين الشاشه شغاله بس مكسوره من بره، حطيناها على الماكينه عشان نعزل الجزء المكسور في الشاشه ونحافظ على الشاشه الداخليه. ده الكسر طلعناه بفضل الله، ودي الشاشه من الداخل. طبعا الشاشه فيها التاتش وفيها الاضاءه وكل حاجه. ده الجزء الجديد اللي هنحطه على الشاشه وهنحطها في الماشين ده. حطيناها في الماشين واستنوا دلوقتي هنطلع الشاشه باذن الله. الشاشه خلاص كده، حطينا الجزء اللي كان مكان الجزء المكسور اللي هو الجوريلا جلاس اللي الشركه حطها عشان تحمي الشاشه الداخليه. طلعناها من ماكينه الكبس وهنحطها دلوقتي ان شاء الله في ماكينه البابلز عشان نطلع الفقاعات اللي انتم شايفينها دي. حطيناها في الماكينه دلوقتي وهنبدا بفضل الله نحطها. خلصت دلوقتي، هنطلع الشاشه وهتشوفوا معانا الشاشه رجعت وكاله وكانها ما كانتش مكسوره خالص. طبعا صلحنا نفس الشاشه وهتشوفوها على التليفون دلوقتي. طبعا الميزه في الموضوع ان انت حافظت على شاشته الاصليه بتاعت الجهاز ووفرت للزبون في الشاشه. شايفين بفضل الله الشاشه رجعت